فيديو النهارده بقى في حته تانية خالص. النهارده هنعمل احلى ترويقه كده لولادنا تبسطهم وتدلعهم، بس عايزه اقول لك طعمها في حته تانية خالص. يلا بينا نشوف الفيديو. اللي عجبكم الفيديو متنسوش تدعموني باللايك والاشتراك. طبعا الكوبايات الشفافه دي متهيألي كلنا عارفينها وعارفين بتتجاب منين. معايا هنا كوبايه من الكريم جانتيه الشوكولاته على طول، وكمان معايا كوبايه من اللبن حطيتهم على بعض وضربتهم، وحطيت عليهم معلقتين من صوص الشوكولاته. اداني لون الشوكولاته اللي انتوا شايفينه ده، بجد كان طعمه وشكله في حته تاني خالص. ابتديت بقى ان انا احط طبقات من الكيك بتاعتنا. طبعا الكيك الاسبونش يا جماعه الشوكولاته او الفيج او كيك الفيج، انا نزلته طريقته قبل كده كذا مره في الفيديوهات. نرجع الفيديوهات تاني هنلاقي الطريقه موجوده. نبتدي بقى كده نعمل طبقات متتاليه من الكريم ومن الكيك بتاعنا. الكيك طبعا اللون بتاعه طبعا بني حلو جدا، مش البني يا جماعه الجربان بصراحه اللي انا بشوفه كتير، لا. لما بيكون الاسبونش عندك جربان شويه بتحطي له معلقه من الكيكه. ابتديت ان انا احط الطبقات واسقي الكيك بتاعنا سيرب. طبعا السيرب يا جماعه لو مش موجود معلقه قهوه سريعه الذوبان، وبقلبها حلو في شويه لبن وبسقي بيها الكيك بتاعنا. زي ما انتم شايفين الترويقه بتاعتنا او الكوبايات الدلع دي ما خدتش مني وقت خالص خالص، بس عارفين طبعا ان هي بتتباع في المحلات غاليه قد ايه. وحاطين عليها زي ما انتم شايفين كده صوص شوكولاته من فوق او جيلو شوكولاته. مش حابه تحطي او مش متواجد مفيش مشكله، المهم دي ترويقه بسيطه ولذيذه هتدلعي بيها ولادك. بس عايزه اقول لك طعمها في حته تانية خالص. بمشي على الطريقه على كل الكوبايات الموجوده. عندكيش كوبايات من دي مش مشكله، اي حاجه عندك موجوده في البيت ان شاء الله تكون كوبايات الشاي الصغيره. مش شرط يا جماعه نقف على حاجه، المهم بجد عايزه اقول لك ان طعمها في حته تانية خالص. حطيت هنا طبقه من صوص الشوكولاته، عايزه اقول لك انها تنقل طعمها دي بالذات في مكان تاني خالص. هنجرب الطريقه ونمشي بالظبط عملناها ازاي. هنطلع منها احلى كوبايات كيك فيج مع الكريمه الشوكولاته. عايزه اقول لك طعمها بجد هتبسط ولادك كمان مع صوص الشوكولاته اللي جوه الكيك. عايزه اقول لك طعمها في حته تاني خالص، انت نفسك هتدمنيها وهتعملي لهم الطريقه دي على طول. بجد عايزه اقول لك طعمها مفيش كلام. هتجربي الطريقه بسيطه وسهله مفيهاش اي حاجه. نجرب يا جماعه الطريقه لاولادنا، مش شرط كل حاجه نشتريها من الشارع. زي ما انتم شايفين الطريقه بسيطه وسهله وما فيهاش اي حاجه صعبه. نمشي على الخطوات بالظبط هنطلع احلى كوبايات او احلى كيك مع الكريمه مع صوص الشوكولاته. بجد طعمها في حته تاني خالص. عايزه اقول لك هنجربها لولادنا، المدارس داخله علينا وطبعا بيحبوا ياكلوا الحاجات ديت، لان طبعا حلو جدا الشوكولاته لذاكره ولادنا. بجد بتخلي الولاد كده عندها حافز ان هي تبقى نشيطه، وبجد وفي نفس الوقت عايزه اقول لك طعمها ولادنا هيتبسطوا بيه جدا جدا جدا. الشكل بصراحه يا جماعه بيتكلم عن نفسه. عايزه اقول لك طعمها وشكلها في حته تانية خالص. طريقه بسيطه وسهله ما فيهاش اي حاجه. هنجربها لولادنا، وبعد ما بنخلصها بنحطها في التلاجة كده ساعتين 3 تشد كده مع بعضها، والكريمة كمان تشد، بس بتبقى طعمها في حتة تاني خالص. هتجربي الطريقة وهتبسطي ولادك وهتتابعيني.